السلام عليكم ورحمة الله، وأهلا بكم في حلقة جديدة من توقعات المرحلة المقبلة من عام 2026 لسيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف، حيث تكشف أخطر ما تنبأت به وما قد تحمله الأيام القادمة من تغيرات مفصلية على المنطقة وعلى دول العالم، وخصوصا على المقيمين في دول أوروبا. حيث تقول ليلى عبد اللطيف في أول توقعاتها: أرى دول أوروبا بالمرحلة المقبلة في مرحلة جديدة ودقيقة وحاسمة، مرحلة انتقالية تحمل في طياتها قرارات جريئة قد تغير مصير آلاف العائلات. حيث تقول ليلى عبد اللطيف: أرى أن ملف اللاجئين سيعود إلى الواجهة من جديد خلال المرحلة القادمة، ولكن هذه المرة بشكل مختلف ويكون أكثر صرامة. حيث قالت: أرى أيضا في المرحلة القادمة عمليات ترحيل جماعي تبدأ بشكل تدريجي من دول أوروبا، وخصوصا المخالفين للإقامة ومن لديه سوابق جنائية. حيث قالت: أرى أعدادا كبيرة قد تصل إلى مئات الآلاف يتم تجهيزها واستعدادها الآن للترحيل الفوري من هذه الدول، ويكون ذلك على عدة مراحل ودفعات تبدأ من بعض الدول الأوروبية الكبرى. حيث تقول ليلى عبد اللطيف بأن السنوات القادمة سوف تحمل مع عودة الصراعات والحروب إلى بعض دول أوروبا ومشاهد من الجوع والفوضى تعم هذه الدول بسبب هذه الحروب. كما قالت ليلى عبد اللطيف: أرى أن بعض الأشخاص والفئات لن يتم الاستغناء عنها، بل ستكون مطلوبة بشدة خلال الأيام القادمة، وعلى رأسها الكفاءات الطبية من أطباء أخصائيين، خصوصا في مجالات الجراحة مثل جراحة القلب والأوعية الدموية والتخدير والإنعاش، بالإضافة إلى الكوادر من هيئة التمريض. كل هؤلاء قالت أراهم في موقع قوة، ولن تشملهم قرارات الاستبعاد والترحيل بسهولة. أما باقي الفئات فقالت عنهم: أرى أن الضغوط ستزداد عليهم، وأرى أن أوروبا سوف تتجه نحو سياسة التقنين الصارم، حيث لن يكون البقاء متاحا للجميع كما في السابق، ولا تتوقف الصورة عند هذا الحد. بل قالت: أرى أزمة اقتصادية تلوح في الأفق مع ارتفاع كبير في الأسعار، أزمة طاقة تضرب بعض الدول الأوروبية خلال المرحلة المقبلة، مما قد يؤدي إلى عجز في الميزانيات وضغوط معيشية غير مسبوقة. قالت: أرى أيضا تباعد في المواقف بين الولايات المتحدة ودول أوروبا، وقد تشهد تصدعات داخل التحالفات الكبرى، وربما مواقف مفاجئة من الجانب الأمريكي تترك أوروبا في مواجهة تحدياتها وحدها في بعض الملفات. أما عن التوقيت فتقول ليلى عبد اللطيف: أرى أن السنوات القليلة القادمة، وخصوصا ما قبل العام 2030، ستكون مفصلية، خصوصا لمن يخطط للبقاء والاستقرار الطويل داخل هذه الدول في المرحلة القادمة. قالت: أرى أن دخول الأفراد قد لا يكون كافيا لمواجهة أزمة تكاليف الحياة القادمة، مما يزيد من الضغوط على المقيمين بهذه الدول. قالت ليلى عبد اللطيف في توقعاتها: أرى أن إصدار ناقوس الخطر يقترب خلال الفترة القادمة في بعض الدول الأوروبية. أرى طبول الحرب تدق أبواب بعض هذه الدول، ومن هنا سوف نرى مشاهد هجرة أوروبية كثيفة إلى بعض دول العالم الأجنبية والعربية. كما ستطال هذه الهجرة أيضا بعض اللبنانيين المقيمين في أوروبا، الذين قالت عنهم: أراهم يعودون إلى لبنان للاستثمار وإنعاش الاقتصاد وفتح المجال أمام فرص عمل تحمل الأمل من جديد للبنان. قالت: أرى أن المشهد الأوروبي القادم سوف يحمل الكثير من المعاناة والمآسي، قد يؤدي إلى إفلاس شركات أوروبية كبيرة. سوف تعاني بعض دول أوروبية نقصا حادا في السيولة. سنرى طوابير من الأوروبيين أيضا في الصف أمام أبواب المصارف الأوروبية، وأيضا طوابير أخرى أمام محطات الوقود، يرافقها حدوث أزمة مواد غذائية كبيرة وأزمة طاقة عالمية. كما سيصبح الوضع الاقتصادي في أوروبا على المحك، خصوصا خلال المراحل القادمة.
قالت ليلى عبد اللطيف: لا أرى نهايات قريبة للحروب الروسية الأوكرانية. أقول أن تداعيات هذه الحرب على المدى الطويل سيكون لها نتائج كارثية وخطيرة جدا على أرجاء أوروبا، وستبقى أبواب الحرب على بعض دول أوروبا، والجواب سيأتي من خلال التطورات القادمة على المنطقة وعلى دول أوروبا بشكل خاص. قالت أيضا في توقعاتها بأننا سنرى في فصل الصيف القادم ظاهرة لم نشهدها منذ سنوات طويلة، تحمل معها أمطار بشكل غير طبيعي، وأيضا فيضانات وموجات حر وجفاف بعدة دول في العالم. سنرى بلدان تغرق في المياه، بلدان أخرى تعاني من الجفاف، وبلدان تهرب من موجات الحر التي ستؤدي إلى حالات من الوفاة. أيضا تقول ليلى عبد اللطيف في توقعاتها: أرى أن الحرب في الشرق الأوسط لن تنتهي بعد، حتى لو توقفت المواجهات العسكرية بين إيران وإسرائيل خلال هذه الفترة. سنرى إيران تهدد وأيضا تهدد الكيان من جديد، وهنا سنرى الكيان يتحرك عسكريا نحو المواجهة. كما سنرى أسلحة جديدة تدخل هذه الحرب، بالإضافة إلى أنظمة دفاعية متطورة. كما ستشهد هذه الحرب دخول أنواع جديدة من القنابل والطائرات، ولأول مرة يتم استعمالها وسط هذه الحرب. أيضا من ضمن توقعاتها تقول بأن ستشهد تركيا خلال المرحلة المقبلة عدة أحداث مؤسفة، وانفجار بركاني كبير قد يضرب عمق البحر المتوسط ويسبب أمواج تسونامي قد تضرب عددا من المناطق التركية. ستكون تركيا أمام نكسة أشبه بالكارثة. كما ستطال تلك الزلازل والكوارث الطبيعية عددا من الدول، من بينها اليونان وقبرص في قلب البحر، وسوريا ولبنان والعراق والأردن وفلسطين وإيران. توقعت بحركة ونشاط الزلازل سوف تعود وتتفاعل خلال الفترة القادمة، وقد تضرب أكثر من دولة. قالت: أرى وقوع كوارث طبيعية في عدة دول أوروبية، منها ألمانيا وإيطاليا وفرنسا، ويبدو أن الطبيعة قد تلعب دورا حاسما في هذه الدول خلال المرحلة القادمة. تنبأت ليلى عبد اللطيف انقلابات وحروب أهلية في بعض دول أفريقية، مما يدق باب الخطر حول مستقبل الاستقرار في القارة. أيضا من ضمن أبرز توقعات ليلى عبد اللطيف لعام 26 قالت عنه: هو عام التغيير الكبير حول العالم، وذلك بسبب حدوث ثورات وانقلابات وصراعات تؤدي إلى سقوط أنظمة وحكومات في أكثر من دولة في العالم. كما ستشهد انتفاضات تؤدي إلى وقوع مأساة في الشارع، وخاصة مع اقتراب أزمة أو كارثة غذاء عالمية تعاني منها الكثير من الدول، وخاصة دول العالم الثالث. سنرى وسنسمع عن أخبار وحقائق تخص أزمة الكهرباء في بعض الدول العربية، وهذه الأخبار قالت عنها ليلى عبد اللطيف سوف تكشف عن فضائح للدول التي قد دخلت نحو المجهول المظلم. توقعت ليلى عبد اللطيف أن باكستان سوف تتعرض إلى كارثة إنسانية كبيرة، وهذا سيكون بسبب الطبيعة وسيؤدي إلى خسارة مادية وبيئية كبيرة، وأيضا زيادة في عدد الوفيات والإصابات. ستحدث مآسي وكوارث فيضانات ستضرب بعض الدول، سوف تؤدي إلى تشريد آلاف العائلات من جراء هذه السيول في آسيا وأفريقيا وصولا إلى أمريكا، وأيضا بعض دول قارة أوروبا قالت سوف تشهد هي أيضا عدة فيضانات وسيول بشكل لم يشهده العالم من قبل. أيضا من أبرز توقعات ليلى عبد اللطيف للمرحلة المقبلة توقعت بعودة مفاجئة وانتشار سريع للأمراض الخطيرة في أغلب دول العالم الثالث، مثل أمراض الكوليرا، وذلك نتيجة لنقص المياه والتلوث، مما قد يتسبب ذلك في عدد كبير من حالات الوفيات وفي أغلب من دولة، حيث قالت سنشهد الكثير والكثير من الأمراض والأوبئة التي تهدد المزيد من دول العالم. ومن هنا سنشهد حدوث مظاهرات حاشدة في معظم الدول التي تتاجر بأرواح الناس من خلال الفساد وانهيار الاقتصاد بسبب نهب أموال الشعوب. سنرى موجات من الاحتجاجات وغضب كبير في الشوارع وصرخات عالية
ضد أخذ اللقاحات في هذه الدول. كل ذلك مجرد توقعات منسوبة للفلكية اللبنانية وخبيرة الأبراج ليلى عبد اللطيف. وإلى اللقاء في توقعات أخرى. ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل التوقعات الجديدة. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.